هذه دولة لديها فكرة عن نفسها، وعي جماعي متعلق بتاريخها الإمبراطوري، وهذه الدولة لديها وعيها الثقافي ووعيها المتعلق أيضا بهويتها وإجماعها الذاتي، ثم أنها عاشت حالة من الإذلال. وأنا بتقديري الذي عاشته الصين عبر 100 عام بما يسمى بقرن الإهانة الصيني، والذي انتهى إلى ماو تسي تونغ، عاشته روسيا في عقد على الأقل من الزمان منذ سقوط الاتحاد السوفيتي إلى وصول بوتين. ثم جاء بوتين، فجاء بوتين على خلفية الشعور بالإهانة، وحاول أن يحيي النفس القومي الروسي المرتبط بما قبل الاتحاد السوفيتي، ثم بدأ يتحرك باتجاه حماية المجال الحيوي الروسي كما كنا نراه في الإمبراطوريات. وهنا بالمناسبة أذكر شيئا في غاية الأهمية. كثير منا يعتقد أن الدولة القومية التي تأسست طبعا في أوروبا أصبحت قدرا إنسانيا نهائيا وقطعيا مستمرا إلى ما شاء الله. أنا حقيقة أختلف مع هذا الرأي. أعتقد أن الدولة القومية مثل أي نظام سياسي تشكل عبر الأزمنة والقرون وهو نتاج مرحلة ما من الزمن، لكن في مراحل أخرى قد تأتي البشرية بمنظومات أخرى تشبه وتقترب من فكرة الإمبراطورية، وهي الفكرة السابقة على الدولة القومية. هنا نرى روسيا تحاول أن تتمسك بظلال الإمبراطورية وتستعيد من التاريخ يعني نسخة صالحة لهذا الزمن لكي ترسم حدود قوتها ونفوذها من جديد، سواء في البحر الأسود أو في شرقي أوروبا. وهذا رأيناه في موضوع أوكرانيا، رأيناه في العلاقة مع جورجيا، رأيناه أيضا في محاولات روسيا المستميتة لإبقاء بيلاروسيا تحت المظلة الروسية.